يلا يا سيدي. ايه رايك في الفرخه النهارده بالصلاه على النبي؟ صبحنا فصيل. ايه رايك في الفرخه؟ حلوه. ها؟ فرخه حلوه. تسلم يا ابو حاتم. مفيش بركه الا انت. نزل لي 10. هنزل لك 10 10 افراح. يعني يابا. يلا يا سيدي. عايز تقول حاجه للجمهور؟ ها؟ الجمهور اللي مش عايز يشتري فراخ ده، عايز تقول له حاجه؟ عايز اقول لحاجه الجمهور. تقول له ايه بقى؟ الناس اللي شغاله شمال عايزها ربنا يسامحها وتبطل الشغل اللي هي فيه ده. شغاله شمال عشان- يعني؟ شغاله شمال ازاي يعني؟ ها؟ شغاله شمال ازاي؟ الناس اللي شغاله شمال وبتضرب الاسعار وبيسرقوا الناس وبيعوا زي الناس، وربنا يبعت لهم رزقهم وما يسرقوش حد. ايوه بيسرقوا ازاي يعني؟ الناس عايز تفهم بيسرقوا ازاي؟ بما انك راجل منتج حرامي قول للناس هما بيسرقوا ازاي؟ يعني بيبزموا الفرخه يعني؟ الفرخه نازله كيلو نازل ب 65 ومعاه ازاي ب 60 مثلا يعني. بص على الدنيا. يبقى ده حرامي على طول صح؟ ده يبقى حرامي. لما تكون الفراخ نازله ب 65 بورصه والناس كلها وتيجي تطلع ورا ناس تبيع لك بايه ب 60 و62 و61 يبقى كده بيسرقوا. والناس اللي بتشتري يعني خلي بالهم، لازم يقفوا قدام الميزان والميزان يكون مصفر ويقفوا على الميزان بتاعهم عشان ما ينسرقوش. شفتوا بقى زكريا بقول لكم اقفوا قدام الميزان عشان بتتسرقوا، مع انه راجل يعني محترم ومالوش دعوه باي حاجه. يلا كان معاكم زكريا الشبح اللي يشوفه يندبح.